السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي الأوفياء، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم channel by سهام. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة إن شاء الله يا ربي، ونتمنى رمضان يدخل عليكم بالصحة وبالسلامة وبالعافية. خليكم حتى نهاية الفيديو إن شاء الله. ما تمشيو فين. جابوا هادشي ديال الباربيك الجرادي، دايرة 59 اورو 99 تقريبا 600 درهم. بالنسبة للناس اللي عندهم، بالنسبة للناس سواء في الدار ولا في الجرده، كاينين هادو اللي عندهم الرجلين 24 اورو 99، هادو ينفعونا في عيد الاضحى. بالنسبة للناس اللي كاينين في اوروبا ما يقدروش، كاينين شي ناس ساكنين في appartement ما يقدروش يشعلوا الفاخر، هادو حتى هما راه كيجي فيهم الشوا زوين. كاين هاد set de nettoyage، هادي دايرة 26 اورو 99. هاد الماركة البنات راه واعرة ما شاء الله. هنا كاينه هاد l'aspirateur، هادي sans sac 44 اورو 99. مبقاوش فيهم بزاف، بقاو فيهم غير 3. هنا كاين هاد les sweats، هادي خفيفة البنات ما مقطناش مزيان، هادي دايرة 14 اورو 99. وكاينه هادي اللي حداها 8 اورو 99. كاين هاد الجينات دايرين على هاد الشكل 14 اورو 99. وكاين هاد ال meuble ديال la machine à laver، هادو زوينين البنات كيهز كلشي. هذا داير 500 درهم 49 اورو 99. وهنا كاين هاد l'aspirateur sans sac، عفوا aspirateur balai، هادي دايرة 49 اورو و 49 اورو، عفوا مخلطين الاثمنه. aspirateur balai دايرة 34 اورو 99. وكاينه هاد l'aspirateur ها هي، هذه هي دايرة 49 اورو تقريبا 500 درهم. هنا كاين هاد الزليف عجبوني ولكن ما لقيتش الثمن ديالهم، وقيلا حاطينهم في شي بلاصة اخرى، حتى نشوفهم من لقيتهم من بعد ونصورهم لكم. هنا كاين هاد les moules à gâteau silicone، داير 3 اورو 99. والسيليكون ما كيعجبنيش لانه ملي كيدخل ال four كيعطي واحد الريحة، واصلا هو ماشي صحي، من الاحسن الانسان يتفاداه. وهنا كاين هاد les tapis ديال الدوش 9 اورو 99، 100 درهم 10 اورو. انا خديتهم من اكسيون ب 5 اورو كانوا جابوهم. هنا كاين هاد le carafe filtrante، هذا كيفلتري، هادو داير 12 اورو 99، ولكن ضروري خص تبقاو تشريو les cartouches. Les cartouches دايرين 3 ب 8 اورو 99، donc ça vaut pas le coup البنات. الواحد يشري شي حاجة ما فيهاش لا كارطوش لا والو. هنا كاين هاد le tour de rangement، فيها 3 كيف ما كتشوفوا، 24 اورو 99. هنا كاين هاد la table معها بوف ديالها 45 اورو 500 درهم، كيتخشاو لداخل كيف ما كتشوفوا. وهنا كاين هاد la cafetière دايرة 29 اورو، تقريبا 300 درهم، هادي كتبروغراميها. وكاين هاد السخان ديال الماء، هذا داير 18 اورو. وهنا كاين هاد ال cafetière على هاد الشكل، هادي صغيرة دايرة 9 اورو. وكاين هاد l'appareil à soupe نوريها لكم، هادي زوينة. هادي البنات كطيب la soupe وكتخليها سخونة، دايرة 39 عفوا 29 اورو 300 درهم. هادي عملية كدير فيها les ingrédients كتخليها هي تقوم بالدور ديالها. وهنا هاد البلاصة ديال les affaires، فين ما تبان لكم تيكيتا حمراء راه كاينين هنا les affaires. هنا كاين هاد التيشيرت داير 9 اورو 90 درهم. كنهضر بالدرهم لان بعض الاخوات ما كيعرفوش الاورو، طلبوا مني باش نبقى نقول لهم بالدرهم باش يحاولوا يفهموا الاثمنه. وكاين هاد la sweat ب 11 اورو. وهنا كاين هاد الجين ديال هذا 5 سنين ب 5 اورو. كما كتشوفوا كاين بعض المرات الاثمنه راه كيكونوا ناقصين بزاف. وكاينه هاد الكسيوه حتى هي 5 اورو صيفية. هنا عاوتاني كاين تيشورت ب5 اورو. وهنا كاين هاد la suite، هادي دايرة 5 اورو. كاينه هاد la doudoune، هادي دايرة 12 اورو، راها مقطنه من الداخل سخونة. هادي 3 سنين. اللي بغى يقلب راه كاين ما يدار. كاين هاد le pull حتى هو زوين، هاد le pull داير على هاد الشكل. هذا داير 8 اورو ديال الرجال. كاينه هاد الصنيدله، هادي دايرة 6 اورو. ها هي هادي هكا اللي بغى يتسخر بها يلبسها يتسخر بها، ولا يدي بها وليداتو للمدرسة vite fait. وهنا كاين هاد la veste، هادي la veste ما كتدخلش الشتا، دايرة 7 اورو، راه نقصوا منها، كان دايرة 12 اورو نقصوا منها. وكاين هاد les bodys، هنا كاينين 4. المشكلة الاثمنه ال body دايرين 9 الاورو 99. زوينين تبارك الله راه مقطن. وهنا كاين هاد ال peignoir ات ديال الرجال والنساء بجوج بهم. هاد ال peignoir ات دايرين 17 اورو 99. وهنا كاين هاد اللوازم ديال les bébés، كاينه هادي كتسخن ال biberon، دايرة 200 درهم 19 اورو 99. هادي عملية تقدر تديها معاك فين ما مشيتي. وهنا كاين هاد la machine à café دايرة على هاد الشكل ديال les dosettes، عفوا ال capsules، هادي دايرة 59 اورو 99. وكاينه هادي ديال المساج ديال الرجلين، ديال المساج دايرة 25 اورو 99 bain de pieds. وكاينه هاد la crêpière، la crêpière ما وقيلا بلاصة حتى هي ماشي هنايا، الثمن ديالها. وكاين هاد الوريدات décoration زوينين، هادو داير 14 اورو 99. شوفوا البنات ما شاء الله كيفتحوا النفس بال vase ديالهم. وهنا هذا four friteuse air chaud multifonctionnel، هذا four داير على هذا الشكل. هذا بالنسبة للناس اللي ما عندهمش l'espace في الكوزينة، هذا داير 39 اورو. وكاينه هذه ديال العصير، هذا كتديروا الفواكه بقشورها، هو كيعزل يدير القشور بوحدهم وكيدير ال jus بوحدو. هذه دايرة 39 اورو 99. وهنا كاين هاد le bol mélangeur اورو 50. حقيقة ما غاليش هذا، الا كان هذا هو الثمن ديالو راه ما غاليش. البنات انا لقيت ال crêpière هي دايرة 14 اورو 140 درهم. ها هي البنات، هذه راه يمكن لكم طيبوا فيها حتى البغرير، راه عملية بزاف وكتسربي ماشي بحال المقله. كاين هاد l'appareil ديال العصير داير على هاد الشكل، هاد l'appareil دايرة 16 اورو 99. استسمح الاخوات ومتتبعي على الصداع ديال الوليدات الصغار. وهنا كاين هاد ال gaufrier داير على هاد الشكل، هادي البنات راه XL راه كبيرة، 24 اورو 99 تقريبا 25 اورو 250 درهم. وهنا كاين هاد ال mousseur ديال الحليب داير 19 اورو 99. ها هو. هنا حاطين les appareils هادي ديال الرجلين فيها حتى الضوء، هادي دايرة 6 اورو 99. هنا كاين هاد les bols ديال الدجاج، هادو ناقصين منهم دايرين اورو 20، فيهم جوج. هنا كاين هاد l'horloge دايرة 7 اورو. وكاينه حتى هادي حتى هي زوينة تمشي مع الصالون اللي عندهم الصالون doré، دايرة 8 اورو. هنا كاين هاد les baskets، هادو دايرين 15 اورو، راهم صحاح ما بقاوش فيهم بزاف. وكاينين هادو ديال الرجال ديال الخدمه، هادو ما دايرينش الثمن ديالهم، ما عرفتش الثمن ديالهم، كنعتذر. هنا كنوصل لنهاية الفيديو، وما تنسونيش من ال partage، واللي مازال ما اشترك في القناة يشترك فضلا وليس امرا، وما تنسونيش من التعاليق ديالكم زوينين باش الفيديو يطلع على عدد كبير من الناس ومن اللايكات. مع السلامه، الى فيديو قادم باذن الله.